السلام عليكم. اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنعمل تتبيله الشيش طاووق وهنعمل جنبيها طحينه. المكونات اللي استخدمتها: كيلو ونص صدور فراخ مخليه من العظم، نص كوبايه صغيره صويا صوص، كوبايه صغيره زيت نباتي او زيت زيتون، كوبايتين صغيرين زبادي. التوابل اللي استخدمتها: معلقه كبيره ملح، فلفل اسمر، بهارات دجاج، كركم، كاري وبابريكا. استخدمت فلفل الوان وفلفل رومي وبصل. ده الخضار اللي هستخدمه النهارده. اول حاجه قطعت صدور الدجاج قطعتين كبار بالطول، وبعد كده قطعتهم لقطع متوسطه الحجم، ده عشان الفراخ ما تنشفش مني وقت السوا. بعد ما قطعت الفراخ كلها هبدأ اعمل التتبيله اللي هتبل بيها. هنزل الاول كوبايه الزيت، وبعدها هنزل نص كوبايه صويا صوص، معلقه كبيره من الخل مع معلقه كبيره من الميه. هنزل عليهم الزبادي، وبعد كده بهارهم بالتوابل اللي معايا. هبدأ اخلط التتبيله بتاعتي بالمضرب عشان التوابل تتوزع جوه التتبيله كويس. بعد ما خلصت التتبيله هنزل عليها قطع الدجاج، وابدأ اوزع التتبيله جوه الدجاج كويس جدا. لازم التتبيله تتوزع على الدجاج كويس، والتتبيله تغطي الدجاج كله من كل الاتجاه. زي ما احنا شايفين التتبيله مغطيه الدجاج كويس جدا. بعد كده هنغطي التتبيله بتاعتنا وهندخلها التلاجة ليله كامله. تاني يوم بعد ما سيبنا التتبيله في التلاجة ليله كامله، وده عشان الفراخ تاخد من التتبيله كويس جدا ويظهر الطعم فيها بعد السوا، هنقطع الخضار بتاعنا قطع صغيره. بعد كده هنبدأ نعبي الأعواد اللي معانا بالفراخ والخضار. أنا استخدمت هنا أعواد خشب، فكان لازم أحطها في المية قبل ما أبدأ أعبيها بساعة على الأقل، وده عشان تشرب المية وما تتحرقش معايا في الفرن. ده كان الشكل النهائي للصينية بتاعتي قبل ما أدخلها الفرن، على ارتفاع متوسط من الشواية. وهاجي أقلبها كل 10 دقايق لربع ساعة، هقلبها على الجانب التاني. بعد كده هاجي أعمل الطحينة بتاعتي: كوباية كبيرة طحينة خام، بعد كده هحط عليها ربع كوباية مية دافية، وهبدأ أخلطهم في بعض لحد ما يوصل للقوام اللي أنا عايزه. معلقة كبيرة خل، معلقة كبيرة ليمون، بعد كده هبهرهم بمعلقة صغيرة من الملح، الشطة الحارة، الكمون، وهخلطهم في بعض كويس جدا. وبعد كده هدخلهم في التلاجة لحد ما الشيش بتاعي يستوي. بعد ما طلعنا الشيش من الفرن كان مستوي كويس جدا، والتتبيلة كان طعمها واضح جدا فيه. وبالهنا والشفا، أتمنى تجربوها.